مفيش متونس بيتعب. لو ليك زميل في الشغل بترتاح معاه هتلاقي اليوم بيعدي خفيف خفيف. ممكن الواحد يكون ما بيحبش المدرسة أو الكلية، بس بينزل مخصوص عشان هيشوف صحابه. الست تطبخ وتغسل وتنظف، ولو جوزها بس على راسها وطبطب عليها يا سلام، كل ده يهون عليها في ثانية. الابن لما يذاكر وباباه يدخل عليه يديه كوباية الشاي ويضحك في وشه ويحسسه انه بجد مآمن بيه، بيبقى ساعتها عاوز ياكل الكتب أكل. اللمة والطبطبة والحضن على غفلة والكلام الحلو والقعدة الرايقة والضحكة اللي طالعة من القلب، كلها حاجات ما تتقدرش بتمن، لأن كل ده ونس بيضيف للحياة طعم حلو وبيشيل منها مرارة الأيام. أصل أيامنا ما بتعديش غير بالتعكيز على بعض. أنسونا وونسونا بيكوا يا جماعة، بنضعف من غيركم. مهما شفتونا جامدين بنفتقد غيابكم. أرجوكوا خليكوا موجودين.